السلام عليكم، معاكم هند الباجوري. لو أول مرة تشوفيني اشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. النهاردة هنعمل مع بعض طاجن اللحمة بالخضار. طاجن شهي جدا وحلو وسهل وبسيط، وإن شاء الله هيعجبكم. هنا معايا مكونات الوصفة. معايا لحم، أنا مقطعاه شرايح رفيعة كده عشان تستوي. حاولي تقولي للجزار أنا عايزة قطعة لحم تكون بتستوي بسرعة، ما تكونش كبيرة يعني. وهنا معايا قرنين فلفل احمر واربع فصوص توم. ومعايا البهارات بتاعتي. معايا ورق لورا، بابريكا، فلفل اسمر، جنزبيل، قرفة، السبع بهارات وملح. وهنا معايا طماطم شيري، انا مش هقطعها، انا هسيبها سليمة. ومعايا بطاطس. وطبعا اي نوع خضار انتي بتفضليه حطيه في الطاجن ده. انا هنا حاطه بسله وجزر وكوسه وبصل وفلفل احمر واصفر واخضر، ومقطعه الخضار بالحجم ده. وطبعا معايا المكون الاساسي هو الصويا صوص، هاخد منه معلقتين. مكونات الوصفه سهله جدا وبسيطه. يلا بينا نبدا باول خطوه. هنا حطيت طاسه على النار، هسيبها تسخن، وهحط معلقتين من الزبده، وهنزل عليهم بمعلقتين من الزيت. الزيت طبعا عشان يساعد الزبدة ان هي ما تتحرقش. اول ما تسخن معايا هبدأ انزل بقطع اللحمة بتاعتي. بصوا انا عايزاها نار عالية جدا عشان مش عايزة اللحمة تنزل السوائل اللي فيها، عشان تفضل طرية وما تنشفش معايا. هبدأ ارصهم كده جنب بعض مش على بعض. بصوا هوسع وهكمل بقية الكمية. هنا خلصت الكمية بتاعتي وسبتها اخدت لون. هبدأ اقلبها. لونها بقى حلو جدا، انا عايزة اللون ده. هنا خلصت الكمية وقلبتها كلها، هسيبها تاخد اللون من الوش التاني. هنا اللحمة بتاعتي خلاص خدت لون من الوشين. هنبدأ نعمل الخطوة اللي بعد كده. انا جبت الطاجن بتاعي، ممكن تعمليه في صينية او بايركس، بس يفضل الطاجن عشان بيبقى ليه طعم حلو في الخضار واللحمة. هنا هنزل بالخضار بتاعي، طبعا اي نوع خضار انت حباه. وبعد كده هنزل بالتوابل بتاعتي. وهحط الفلفل والثوم. طبعا احنا ملاحظين ان الثوم انا حطيته سليم، انا مش عايزاه غير انه ينزل بس طعمه. وهقلب بالطريقة دي. وبعد كده هبدأ ارص اللحمة بتاعتي على وش الطاجن. بعد ما خلصت اللحمة، شايفين معلقة الزبدة دي انا هنزل بيهم على وش الطاجن، بيبقوا حلوين جدا. وبعد كده هنزل بمعلقتين الصويا صوص. طبعا نخلي بالنا ان الصويا صوص ده مالح، فنظبط كمية الملح اللي احنا هنحطها عشان الطاجن ما يبقاش ملحه زيادة. هنا الطاجن بتاعي خلص، مش ناقصه اي حاجة. انا هحاول هغطيه كويس جدا بطبقتين من ورق الفويل، وكمان هحط عليه الغطا بتاع الطاجن، واحطه على درجة حرارة 240. هسيبه لمدة ساعتين. لو كشفتي عليه في النص وحسيتي ان الخضار بتاعك لسه ناشف، ممكن تحطي له كوباية من المية المغلية. وبعد كده سيبيه يكمل سوا. الطاجن بتاعي خلص، هدخله الفرن ونشوف الخطوة اللي بعد كده. هنا هعمل طبقة العجين اللي هحطها على وش الطاجن. معايا كوباية ونص دقيق، معلقة سكر، معلقة لبن بودر، رشة بيكنج باودر، ومعلقة صغيرة من الزبدة، والمية اللي انا هعجن بيها. هحط المكونات الجافة واقلبها.
وبعد كده هنزل بشوية مية واعجن وشوية واعجن لحد ما العجينة تتكون معايا عجينة مش ناشفة قوي ومش بتلزق قوي، انا عايزاها تكون وسط. بصوا قوامها عامل ازاي بعد ما عجنت، لسه بتلزق طبعا، هي لسه محتاجة عجن. هاخد قطعة من الزبدة كفاية دي، هبدأ افركها كده بايدي كويس، وهبدأ اعجن تاني لحد ما الزبدة تختفي في العجين. يعني اعجني مش اقل من 10 دقايق. العجينة هنا معايا خلصت، قعدت عجنت فيها. هغطيها بالاسترتش وهسيبها ترتاح، هي مش هتخمر عشان ما فيهاش خميرة، هي بس هترتاح عشان في الفرد افردها كويس. العجينة خلصت معايا، هبدأ افردها. هجيب رشة من الدقيق او من النشا او معلقتين زيت، اي حاجة بحيث ان وانا بفرد العجينة ما تلزقش مني على السطح اللي انا بفرد عليه. افرديها بايدك بالنشابة، هي هتبقى سهلة وهتتفرد معاكي على طول. هنا انا فردت العجينة وطلعت الطاجن، طبعا عدى عليه ساعتين. بصوا شكله عامل ازاي، هو كده استوى. هحط طبقة العجينة وهجيب سكينة واساوي حرف العجينة عشان الزيادات دي ما تتحرقش مني في الفرن. هجيب طبق فيه رشة من الزيت، هبدأ اعمل وش العجينة كده، وهحط شوية من السمسم وحبة البركة يدوا شكل لطبقة العجين اللي انا عاملاها، وادخلها الفرن. بصوا العجينة قبت ازاي، ده دليل على نجاحها. هنا الطاجن خلص معايا واستوى والعجين اخد لون، هبدأ افتحه. ريحته حلوة والعجينة مستوية معايا. ده طاجن يتقدم في العزومات، حلو جدا وشيك، وممكن تعمليه بفراخ بدل اللحمة. بصوا هحاول اوريكم الخضار مستوي معايا، مش ناقصه حاجة، واللحمة كمان مستوية. طاجن سهل وبسيط. لو عجبك الفيديو اشتركي في القناة وفعلي الجرس، وأتمنى تجربي الوصفة.